أمي، وما أدراك ما أمي، أمي يا وطني، أمي يا ريحة أهلنا، أمي يا حضن الحنين، أم عاشت كل عمرها مربع وياها الوني، أمي يا ريحة أهلنا، أمي يا حضن الحنين، أم عاشت كل عمرها مربع وياها الونين، أم وبرغم الصعايب كسرت فك السنين، أم لو جعنا بحضنها دموعها تصبهن طحين، أم متوزرة بسترها طيحت ايد المناجل، أم شفافة بطبعها، أم يا صوت الولال، طورها يبكي العواذل، أم بحها الصوت داخل، أم ما راحت وحيدة والله حس البيت شايل، أم قديسة بوقتها رابية بحضن الصرايف، أم كندلت قهوة، أم شبة من المضايف، أم قديسة بوقتها رابية بحضن الصرايف، أم كندلت قهوتي، أم شبة من المضايف، أم ما غلطت عمرها حيث متعلمة السوالف، ما تهم يوم الوقت كله فدوة وما يخالف، تصدقت أم بطبقها سوت أم الما يصيب، تصدقت أم بطبقها سوت أم الما يصير، أم صح عزلت عشاها ضمت الواحد فقير، أم أمية ولكن ماخذة بدور الوزير، أم يا حكمة وسوالف، أم يا المالك نظير، عاشت الفطرة بجهلها ودرست درس المدارس، تشيل من خبنة عباها وترقع علينا الملابس، عاشت الفطرة بجهلها أو درست درس المدارس، تشيل من خبنة عباها أو ترقع علينا الملابس، ننام ما ندري بوقتنا وهي تفتر جنها حارس، ننام ما ندري بوقتنا وهي تفتر جنها حارس، أم من ذبها وقتها طاحت وياها النوارس، طاحت وياها النوارس.